تريد عمل فيديو قصير تسويقي من أجلك أو من أجل بيعه لأي شخص لا يعرف عمل المونتاج، ولكن كل ما تملكه هو هاتف أو جهاز كمبيوتر ضعيف وخط إنترنت. هذا الفيديو لك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بمجرد دخولك إلى هذا الفيديو، إما أنت متابع وفي للقناة أو أنت تبحث عن هذا النوع من الفيديوهات. إن كنت جديد لا تنسى الاشتراك ودعمنا باللايك والتعليقات الإيجابية لمواصلة صناعة المحتوى. المهم أخواني في الله، كذلك سووا الضغط هنا على الموقع يأخذكم إلى موقعنا الخاص. قوموا بصفحة التدوينات التي نضعها، وأي سؤال كان نحن في انتظار حتى نجيبكم عنه. أريد أن أشكر 1024 متابع لموقعنا. منصة إنفيديو توفر لك قوالب جاهزة في أي مجال، سواء كان الرياضة، الأكل، الصحة، الوجبات إلى آخره، بدون أن تكون محترف مونتاج، ولن تأخذ الكثير من موارد جهازك، فقط يجب أن يكون لديك إنترنت. أوكي، فأول شيء إما تسجيل الدخول أو الاشتراك فكل ما عليك المعلومات فهي بسيطة: الاسم بالكامل والبريد الإلكتروني، كلمة السر، والهاتف الخاص بك. وإن كان لديك حساب قم بالضغط مباشرة على إنه لديك حساب. فيما يخص الاشتراك فلك حساب حر، فكل ما عليك علامة مائية مصاحبة للفيديو، قوالب فيديو تصل إلى 5000، مكتبة وسائط تصل إلى 3 مليون، نص أو تحويل نص إلى الكلام، ومدة الفيديو 15 دقيقة لكل فيديو، يعني فيديو كامل ليس فقط مقطع إعلاني صغير، فيمكنك عمل فيديو كامل. كذلك هنا في حالة ما تريد اشتراك $15 شهريا و$30 إن رفعت من قيمة الاشتراك، بحيث يكون غير محدود. وهذه هي الخصائص المتوفرة. ممكن نقوم بعمل تسجيل دخول، بحيث تسجيل الدخول يكون إما عن طريق الجيميل أو باستخدام الفيسبوك. جيد، تم الدخول مباشرة. إذن كيف أتعامل مع هذه المنصة؟ فالأمر بسيط. قمت بتجربة مشروع الذي ظهر لكم في بداية الفيديو. إذن كيف أقوم بصناعة فيديو على هذه المنصة؟ لك خيارين: إما فيديو جاهز أو قوالب جاهزة، أو إنشاء الفيديو من الصفر. ما يخص القوالب الجاهزة لك الحرية، كما قلت سابقا تصل إلى 5000. يمكنك اختيار أي قالب من هذه القوالب، وإن لم تريد البحث فيمكنك كتابة هنا انترو اوترو، يعني أي شيء أنت تريده. أوكي، نعمل ترجمة مباشرة. لاحظوا انترو، أنت اختر ما تبحث عنه، وضعه هنا يعطيك الخيارات، فأنت تختار الخيار المناسب لك، وتختار إن كان الفيديو عرضيا أو مربع أو طولي، سواء للفيسبوك، انستغرام، لليوتيوب، للفيسبوك، للانستغرام، على حسب أنت ما تريد. بعد ذلك كل ما عليك الضغط على الفيديو الذي تريده وتقوم بالتعديل بشكل عادي جدا. سنختار مثلا هذا بهذا الشكل، ونقوم بالتعديل عليه، إما عرضيا أو سكوير مربع أو فيرتيكال، على حسب أنت ما تريد. لا أريد أن أقوم بتعديل على الفيديو، أريد أن أعمل فيديو من الصفر. مثلا قمت بتسجيل هذا الفيديو، أريد أعمل مونتاج أو تعديل عليه، وكل ما عليك اختيار بلانك، هذه يعني بدون أرضية بهذا الشكل، ثم أختار نوعية الفيديو، طولي، عرضي، مربع. بعد ذلك نختار مايك فيديو، بحيث يعطيك الأرضية أو البلاتفورم التي تعمل عليها، وأقوم بالتحميل بهذا الشكل البسيط. جيد، وهنا نضع الخيارات، إما بإضافة فيديو، صورة، ميوزيك، تكست، لوجو وما إلى ذلك. لربح الوقت نحن سنعمل على مشروع سابق أو نقوم بتحميل انترو. سنختار تمبلت جاهز، ونختار مثلا هذه الفيديو بهذا الشكل، نختاره بهذا، ثم نقوم بالضغط هنا وننتظر إلى أن يحمل. يعني يحمل بسرعة، حتى وإن كان لديك إنترنت ضعيف لن يأخذ وقت كبير.
جيد، تم تحميل الفيديو. فأي تعديل أنت تريده فيمكنك عمل تعديل بشكل عادي جدا. لنفترض أننا نريد تغيير على الكتابة الموجودة هنا ونكتب أي شيء، مثلا سنقوم بتغيير هنا على هذا الكتابة، نقول مثلا ضغطة فقط ونكتب ما نريد، مطبخ ذرة، لا أدري، نتركها مطبخ ذرة فقط. قم بحذف هذه الكتابة، نعمل أنتري، نأخذ السطر الثاني، يرحب مثلا بكم بهذا الشكل. يعني يمكنك التحكم في المكان الذي تضعه وما إلى ذلك، فقط هنا بالضغط عليه. بعد أن تقوم بعمل هذا الأمر يمكنك التحكم في الخط وكثير من الأمور، يمكنك غلقه بهذا الشكل بحيث لن يتم تحريكه بعد ذلك. لنفترض نريد أن نقوم بتغيير هذا الكتابة كذلك الموجودة هنا، سنكتب مثلا موقعنا بهذا الشكل، مثلا بهذا الشكل. لا تنسوا زيارة الموقع ومتابعتنا حتى يصلكم جديدة. نذهب إلى المقطع الثاني. تظهر هذه الكتابة تريد تعديل فيها كذلك نفس الأمر، ويمكنك هنا إظهار جميع الطبقات الموجودة والتعديل عليها بشكل عادي. نفس الشيء، أو من هنا يمكنك إظهار اللايرات أو إخفائها، فنفس الأمر الفيديو والبطاقات والكتابات. نفس الشيء يظهر هنا الفيديو وبقية الأمور فقط، فكل ما عليك الضغط هكذا ستظهر. وهنا التعديل يكون على حسب الطبقة التي نحن فيها الآن. أوكي، بمعنى نحن في هذا الفيديو سيتم التعديل فقط في هذا المقطع. نذهب إلى المقطع الثاني، سنعدل في هذا المقطع بالضغط هنا. يمكننا إضافة صوت أو تعديل أي شيء نحن نريده. كذا يمكننا تحميل صورة وما إلى ذلك. نفترض أريد تغيير هذا اللوجو، فقط بالضغط عليه ونبحث عن اللوجو مثل هذا، يمكنني تحميله مباشرة من هنا أو من هنا. مثلا نضغط هكذا سيضاف مرة أخرى، يعني هو كان موجود. نلاحظ تم وضع الشعار مباشرة. نريد تغيير صورة، نريد أي شيء، الأمر راجع لكم. يمكنكم إضافة صور جاهزة من الموقع أو عمل ريسيرش أو بحث هنا ويعطيك صور، مثلا تكتب له كيتشن أو لا أدري طبخ، أو على حسب المحتوى الذي تعمل عليه فيعمل بشكل عادي جدا. يمكنك الانتقال إلى التالي، خاصة النساء التي لها قنوات طبخ، فهذا الموقع جميل جدا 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 جدا. وما قلت سابقا فيمكنك تغيير نوع الخط فقط بالضغط على الخط وكتابة ما تريده، ثم تغيير أي شيء على حسب أنت ما تريده. يمكنك تسمية كذلك الطبقة، حذف الطبقة، فقط بالضغط هنا ستحذف. لاحظوا تم الحذف. بعد أن تنتهي من هذا الأمر كله تضغط على Down and Share. يقول لك أقصى جودة يمكنك استعمالها هي 720 في المجاني، أما البريميوم يمكنك أن تحمله إلى 1080 بكسل. نحن سنختار 720 يكفيني. إكسبورت أو استخراج، وننتظر إلى أن ينتهي من إخراج أو عمل ريندر لهذا الفيديو. جيد، بعد ذلك تنتظر بعض الوقت إلى أن يكمل الفيديو الخاص بك. هنا يمكنك عمل إعطاء تقييم إن أردت، وتنتظر بعد أن ينتهي وتضغط على داون. جيد، انتهينا. فلك خيار إما الضغط على داون أو تحميل الفيديو من هنا، ولن تكون هناك أي علامة مائية بالضغط بهذا الشكل، وانتهينا من حل المشاكل الأخرى. لاحظوا هذه المنصة استعملها من سنة 2017 إلى غاية يومنا هذا لحد الآن استعملها. وكذلك هذه المنصة تعملها عربية بشكل عادي جدا، يمكنك تغيير الخطوط والكثير من الأمور، وأي مشكلة فيمكنكم الاتصال بي ونتصل بالدعم. المهم أخواني في الله، كان هذا الفيديو اليوم، فإن أعجبكم كالعادة تنسوا دعمنا باللايك وتعليق إيجابي وزيارة موقعنا. في آخر كل فيديو سبحانك اللهم بحمدك أشهد لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.